أيها المواطنون، أيتها المواطنات، صاحب الجلالة يخاطبكم. شعبي العزيز، نخلد اليوم ببالغ الاعتزاز ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. شنو المسيرة؟ داكشي كذوب، هذاك الشيء عندها. ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. المسيرة خضراء كذوب، جا ورقة وستيلو ورقة، بنادم دير مع ثلاث سوارت على اتم البيلات. ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. يعاودوا عليها مزيان. اوه، هذا ما كان، والله ما عارف، 1900 وما نعرف. ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. اخويا، نكذب عليك، ما كنعرف عليها والو الصراحه. ممكن تعرف ان مسيره خضراء عيد وطني، ولكن ما عرفش شنو كاين فيها وصافي. ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. دابا راه عندنا كل شيء وما قادرش نحرروا سبته ومليليه. ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. كنعرف على حتى شي حاجه، حيت البلاد ما عطاتنا والو باش غنعرفوا شي حاجه. خاصها تعطينا وتقرينا ودير لنا شي حاجة باش نعرفوا البلاد، باش نقراو بزاف د الحوايج. ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. ما نعرف على حتى شي حاجه، لا ما والله ما عارف على شي حاجة ولا شي حاجه. انا غير كناكل وكنشرب وكنعس، حتى شي حاجة ما كنعرفها. ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. ما عرفتش استقلال وما. ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. اليوم هاي اليوم ديال مسيره خضراء، وديال نادي قنيطري لاعب مع الماس، بما يحد ديال مسيره خضراء، الجمهور ديال قنيطره غادي في مسيره خضراء ال terrain. ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. المسيرة الخضراء هو النهار اللي تحررات فيه المغرب، لا لا، ياك؟ ذكرى 49 للمسيرة الخضراء. المسيرة الخضراء ما كنعرفوهاش اخشي، ما كنعرفهاش انا كاع نهائيا، لا تاريخ لا والو، ما قاريش.